السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غندير واحد الفيديو مختلف اول مره في القناه، وهو انبوكسين ديال واحد البورطابل يعني جديد ورهيب من نوعه، هو اوبو اف 11 برو. يعني في المغرب يلا خرج نديروا ليه الانبوكسين ديالو ونعرفوا به في نفس الوقت. نتمنى هنا الاعجاب ديالكم والى المحتوى ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا هنا العلبه ديال اوبو اف 11 برو. هنا كنفتحوها كنلقاو اول حاجه يعني هذيك الابره باش كنحلوا لي كارت سيم والكارت ميموار. هنايا كيعطيوك واحد الكافر يعني من عندهم. كافر ديال البورطابل كيكون مارون يعني بحال الكري. هنا هذاك يعني الكتاب ديال اوبو ديال بورطابل. كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا البورطابل كيجي بجوج الوان. احسن لون فيه هو هذا اللون اللي كيجي بالموف، يعني فيه ثلاثه الالوان، الموف والازرق والوردي. وكاين بورطابل يعني من نوع اخر كيجي فقط بالازرق. عنده 6 جيجا في الميموار، و12 128 جيجا في الروم. هنا كيجي الكابل ديال الشارجور والشارجور طبعا. معاهم حتى لي زياد ديالو يعني لي زيكوتور ديالو. هكا كيف ما كتشوفوا بحال هكا. دابا حنا غنحلوه وغنبداو يعني نخدموه لاول مره. كيجي معاه حتى لانكاسابل ديالو من غوريلا، يعني احسن ماركه ديال لانكاسابل. هنايا غيبدا يشعل. بعد النجاح الذي حققته شركة أوبو في هواتفها فئة F، تعود الشركة بإصدارها الجديد والمتميز بإصدار F11 برو، والذي يأتي بمميزات وخصائص قوية، خاصة خاصية الشاشة الكاملة، يعني الشاشة البانوراميكية والكاميرا الأمامية المتحركة أو المنبثقة من داخل الهاتف، وهو على شكل كاميرا يعني بحال جاية من المستقبل. ويأتي الهاتف
اوبو اف 11 برو بمعالج 8 نواة من شركة ميدياتيك بتردد 2.1 جيجا هرتز، وسعة تخزين تصل إلى 128 جيجا بايت، ورام سعتها 6 جيجا من الروم. أما الكاميرا الخلفية فتأتي بدقة 48 ميجا بكسل مدعومة بكاميرا 5 بكسل. أما الكاميرا الأمامية فهي بدقة 16 ميجا بكسل، وهو ثلاثي الألوان يعني من الخلف، ورائع كما كتشوفوا معايا. دابا من بعد ما كملنا الكونفيغوراسيون ديال البورطابل يعني خدام، دابا غندوزو الاكسسوارات اللي كيعطيونا معاه. كيف ما كتشوفوا كتجي العلبه على هذا الشكل، كيعطيونا معاه يعني ليزيات بلوتوث، كيعطيونا معاه كان سيلفي، كيعطيونا معاه يعني هذيك اللي كتشد كتلصق في البورطابل وكتشد، وهذيك البيضاء يعني حتى هي كنلصقوها في الجاج ديال الطوموبيل في اي بلاصه، هي اللي كتشد لينا البورطابل. كيف ما كتشوفوا معايا هنا ليزيات بلوتوث، تما عندنا هذاك الخاتم اللي كيلصق في البورطابل، وهذيك يعني الدائره البيضاء هذيك هي اللي كنلصقوا فيها هذاك الخاتم، كتلصق في الطوموبيل، تلصق في الطوموبيل يعني الفيتر ديال الطوموبيل في الزجاجه، يعني الوحده كان محرك بها. هنايا عندنا الكارت تاع السيلفي، كطوال وكتقصر فيها، يعني منين كتصور فيها يعني كتخدم كاين شي الكابل ديالها، يعني تما كتلصقوها في البورطابل وكتخدم، مميزه جدا، حتى اللون ديالها مناسب وزوين.
ما كتشوفوا معايا الشاشه الكبيره، يعني ما عندهاش حواف نهائيا، حواف صغار بزاف بزاف، يعني كتجي زوينه في الالعاب وهذا. والبصمه ديالها هي اسرع بصمه موجوده في السوق حاليا، يعني بورتابل غيرضي الناس اللي عندهم مع السرعه وعندهم مع الالعاب، يعني دغيا دغيا ممكن يدخلوا ويخدموا به، يعني واللون ديالو رائع ويعجب الجميع. وطبعا اللي غيسول على الثمن ديالو فهو 3700 درهم. آه، يعني ثمن زوين، يعني مناسب بالمقارنة مع الهاتف اللي كاين. وكيف ما كتشوفوا ان الكاميرا ديالو يعني شكل خطير غير موجود، اول مرة كنشوفوه.